واحدة من أجمل الدول العربية بالتضاريس والطبيعة. منتجين هوليوود يعتبرونها واحدة من أحلى اللوكيشنز لتصوير الأفلام. عاصمتها مبنية على 7 جبال مختلفة، لكن احنا هني موجودين على بعد 45 دقيقة. احنا موجودين في الأردن. زرت الأردن أكثر من مرة، بس هذه هي الأولى اللي راح أشوفها بهذا الارتفاع. احنا في منطقة البحر الميت، موجودين في نادي الرياضات الجوية الملكي الأردني. انطلاقتنا راح تكون جوية. هذا لازم يتوقعون ان انت يعني ما تحملهم تبعات اي مشكله تصير. دعاء الركوب وامش اذا شو اسمه ماي يا صبي. أقدر أقول عن الأردن واختصر بهالمقدمة. دولة بسبب تنوع تضاريسها صارت لوكيشن عالمي للإنتاج السينمائي. سياحياً ممتعة، والأهم شعب سمح وحبيب ومضياف درجة أولى. وعليهم طبعاً أكل ما صار. هذه رحلتنا من الأردن. كذي نبلش برنامج مدن. تونا واصلين من رحلة 45 دقيقة فوق، الحين على الأرض ننطلق. حطينا خطة زرنا فيها قرى ومدن رئيسية، بس مع الأردن خلونا نبلشها من البداية. يلا، احنا موجودين في العاصمة الأردنية. الأردنية. يابا، في عام 2015 تم إنتاج فيلم ذا مارشن مبني على رواية نزلت بالسوق. مات ديمون كان موجود بالأردن عشان يصور هذا الفيلم. شنو الموتر ماله؟ هذا الموتر ماله ذا روفر المعروفة طبعا بالفيلم، وتم إهداءه للأردن عقب ما خلصوا إنتاج هذا الفيلم. تونا واصلين إلى أول زيارة ومتحف السيارات الملكي. هني بنشوف سيارات مرت على حقبتين. اللي بنشوفه يعكس تاريخ حكم عبد الله الأول وحكم الملك عبد الله الثاني. هذه لينكولن كابري، واحدة من أشهر السيارات اللي استخدموها رؤساء الدول في عام 52 لأن إنتاجها. بهالسيارة تم تتويج الملك حسين رحمة الله عليه ملكاً على الأردن في ذيك السنة، في واحد من أكبر المراسيم اللي صارت في الوطن العربي. السيارات هذه كانت من المقتنيات الثمينة قبل، فيصير إهداءات بين رؤساء الدول كل سيارة بقيمتها.
هذه الرولز رويس فايتون 5 كانت اهداء من الشيخ عبد الله السالم حاكم الكويت آنذاك إلى الملك حسين رحمة الله عليه، اللي استخدموها في أكثر من مناسبة وطنية داخل مملكة الأردن. كل المقتنيات هني تتكلم عن حدث مهم أو تاريخ ما ينسي، كل شيء داخل له قصة. هذه السيارة شهدت لحظة حزينة بتاريخ الأردن. هالسيارة أقلت الملك حسين رحمة الله عليه بعد عودته من رحلة العلاجية الثانية بموكب عظيم مثل ما تشوفون هني، لكن كانت آخر مرة يركب فيها وبعدها في كم يوم توفاه الله رحمة الله عليه. أحلى شيء بالسفر تهد المدن وتكتشف الضواحي. صار وقت الغداء وجايين حق واحد من الأماكن المميزة بهذه المنطقة. الحلو بهذا المكان إن هي جمعية محلية مخصصة حق سيدات المكان اللي عايشين هني، يطبخون هم وعندهم مشغولات أيضاً يدوية. بس يلا يعطيكم العافية. تيك أواي. طبعا لما توصل الأردن ويعني ما تروح مكان تاكل فيه منسف وهي الأكلة الشعبية الشهيرة، معناته أن أنت يعني ما ذقت طعم الأردن بالطريقة المطلوبة. لا تحسب أن هي أكلة ثقيلة، عادي تقدر تطقطق منها، مو إلا تكبد على نفسك وبعدين تتحرك. عشان كذي هني يقول لك عدلوا البزنس مالهم بهالمكان وسووا من ضمن السيرفيس هذا عندهم Airbnb، فعرفوا الناس أن هي تاكل وتعطيها كذي. اللي سافر يدري أن المدن بالليل شيء ثاني. حاليا احنا موجودين في وسط البلد، قلب الجو برودة شوية، فقاعد ادور الشماغ الأردني الصج اللي يدفي، نروح نشوفه الحين. شنو اسم المحل؟ يا جماعة لا حد يشتري من أرض الديرة، ترى غالي وما يسوي خصم، وحسب لي هذه ب10، فاللي يمر هني أرض الديرة يدش بس يسلم على الشباب هني ويمشي. 8 دنانير زين، مبروك، اشتروا منه خلاص. أحلى شيء لما تسافر إلى دول يعني اللوكل فيها والناس يسولفون، يساعدونك، ياخذون يعطون، مو منفسين. احنا جربنا في مدن 1 واحدة من الدول، شاب من أول ما توصل المطار لما تمشي وهو منفس، هو مو منفس، هو بس طبيعته كذي. What you're going to hear about today is nothing short of a miracle. الحلو في شوارع عمان ان اي زاويه تمشي فيها تلقى من المكتبات الصغيره هذه، بعضها اصلا قديم ومتوارث ابا عن جد، مثل مكتبه رايحين لها الحين اسمها خزانه الجاحظ، لها قصه وواحده من زوايا عمان الشهيره. هذه هي خزانة الجاحظ، واحدة من أهم الزوايا في وسط البلد. المكتبة هذه عندها مخطوطات وكتب قبل 800 سنة. الحلو عندهم طريقة اشتراك، انك انت تشترك تاخذ كتاب تخلص تقراه ترده تاخذ مكانه كتاب ثاني عشان تقدر تنوع مصادر قراءتك. بعد ما كانت منطقة مليئة بالألغام تحولت وصارت واحدة من أشهر الوجهات السياحية في العقبة. هذا المكان يضم فنادق ومنتجعات وملاعب جولف وبحيرات صناعية وووتر اكتيفيتيز. احنا موجودين في آيلة.
اللي بنسويه الحين موجود في دولتين عربيتين بس، هني وفي الإمارات في أبو ظبي. احنا موجودين حاليا في الكيبل بارك. بهالمكان تقدر تجرب الووتر سبورت بطريقه مختلفه، اللي هي عن طريق الكيبل يسحبك وانت في البورد وتروح. في مستويات مبتدئه اللي ما جربت عمرها شيء، وفي مستوى اللي بنشوفه الحين اللي هو طبعا يكون بروفيشنال ويسوي الويك بورد بطريقه صحيحه. شوف الاخ ايش بيسوي. قبل اسبوعين زمان كل يوم تمرن العضلات عشان تروح حتى بدون كيبل، يسحبك طراد. يعطيك العافيه. انت تمام، ما في طراد شيء والله على الصغار هاي ما تنفع. اعطوني هاي. Later. عادي. اللي ما يتعور ما يتعلم. هذا تعلمناه من الحياه. Moments later. One minute, 37 seconds later. Much later. By sheer coincidence. طحت 3-4 مرات ما اجرب، خلاص معناته ان الله مو كاتب. لكن بعد المره الرابعه والخامسه الموضوع اقول لكم صدق يسوى. كانت هذه بدايتنا من الأردن، والحلقة الجاية بنشوف الجزء الآخر منها. لا تنسى تشترك في القناة. خلصت الحلقه.